كفلي. ما يحتاج. واجد صغير. Guys، رجعنا من وش يسموه هذا؟ رجعنا من الفيلم خلاص. كان ولا فيلم هندي بصراحة. باقي شوية وننام داخل في القاعة، بس الفيلم كان حلو، أنا حبيت. ما أنا لما أشوف فيلم في السينما، حتى لو بعدين شفته مكان ثاني يكون خايس، بس لما أشوفه في السينما يكون حلو يا أخي. ما أعرف هل أنا يعني أغصب نفسي إنه يكون حلو لأني دافعة. بس حبيته بصراحة. أهم شيء كنت أسوي unboxing. في شيء طاح. أوه، هذه هدية مع الطلبية. المحفظة اللي جت المرة الماضية أحلى بواجد وأكبر، بس هذه حلوة. بس هذه اللي كنت واجد أحبها، وردية من NYX. إنزين، غسلتها في الغسالة عشان تتغسل. طلعته وعلقتهم كل شيء، بعدين حطيته في الكبت، حصلته متقشر، فهذا جاب فتعالوا في شنطتي أحط هذا، بس أحسه كبير، يعني كبير حل الشنطة. هذا من كيكو. Guys، أنا ما متحمسة حل هذه الطلبية غير حل هذا الشيء. شفتوا وين العدسة؟ هذه هنا العدسة. شفتوا هذا؟ هذا ال highlighter من كثر ما أشوفه في تيك توك، من كثر ما أشوف المدح عليه في تيك توك، قلت ضروري آخذه. وين؟ أنا ليش أودي هنا العدسة؟ هنا ليش؟ واضح إني ما أعرف وين العدسة، صح؟ هذا شوفوا، شوفوا، okay هنا أحس أوف. ما يبين عندكم هناك صح؟ بس لمعته أوه. لمعته حلوة. ما هذاك ال highlighter اللي يكون فيه كذا لميعة نقط، لا هذا جاي. حبيت والله. خذيت هذا البلاشر من Too Faced، لكن أنا ماخذة لون فاتح، فقلت آخذ غامق، بس still ما أعرف إذا حطيته في بشرتي بيكون كيف. بس ما يعني كل ما آخذ أحس ما هو الدرجات اللي أنا أريده. أشوف okay حلو حلو. لا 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 حلو حلو. ما أعرف هل أنا حطيته بصبعي بس كذا واجد، يمكن بال brush بيكون البراشات بعيدة ما فيني بارض. أهم شيء حبيت، قلت ما عندي هذا اللون، بس الحين أحسه I don't know. ما أقدر أحس، لازم أجرب، لازم أجرب. ما يصير نحس، ما يصير نمشي بالإحساس، وأنا هذه هوايتي إني أمشي بالإحساس. Guys يحرق. ليش كذا حجمه صغير؟ ما انتبهت، سامحوني. واجد صغير، ما توقعت. أهم شيء عندي زميلتي، واحدة من زميلاتي، إنزين، كانت واجد تاخذني في duty free. في عطر كنا واجد نروح نبخ منه، اشتري. لكن المقلب اللي صار لي اني ما شفت ال size، ما شفت الحجم يا اخي، ما توقعت كذاك صغير. Oh my god. لكن ما مشكلة، كيف يفي بالغرض. ثاني أطلب نفس الحجم، يكون عندي 2. ولا أطلب حجم من هذاك، ما عرفت وش أسوي. هذا كأنه tester أهم شيء. so هذا أظن الهدية اللي تجي مع الطلبية. okay، أول شيء في هذه هذا ريموفر، عندي منه بس ما أعرف، ما أحس يعني، ما أعرف، ما واجد عجبني. كريم من كلارنس خطيرة. ايش بوده؟ هذا tester، كيف يفتحه؟ هذا عود، أحس ريحته حلوة، يعني عود على powder، ما فهمت كيف. oops، حلو ريحته. ما جالي أجرب هذا ال brand بصراحة، ما أعرف وش اسمه، أوي، بس كل ما طلبت يجيبولي كذا تسترات من هذا ال brand مال الشعر، بس ما جالي أطلب، ما جالي أجربه يعني. وعندنا mini lipstick من لانكوم، أحب لانكوم وأشيائهم تستراتهم الصغيرة هذه. جاني ال lipstick، هذا ال lipstick عندي 50 مليون على هذا اللون. شفتوا وين وين؟ أحس أحتاج من كثر ما عندي ذي الألوان، أحتاج أشتري ألوان ثانية. هذا جل حواجب من أنستازيا. Is it Anastasia or Anastasia؟ زين والله جابوا لي هذا جل حواجب. اليوم لما كنت جالسة أتجهز حطيت جل حواجب، ما جل، هو glue حواجب من NYX، ما أعرف وينه يعني، لزق حواجب من NYX. جربته في أختي قبل، لزق حواجبها كذا، يعني لزقهم كذا. اليوم حطيته أنا في حواجبي ما تلزقوا، واضح إنه حواجبي نسيت إني حاطة شي صاخن هنا عشان حلقي. حواجبي الحين صدقت إنه ما ينفع لهم شي أبدا. تعرفوا إنه جابولي قبل نفس كذا بس ما استخدمته وما أعرف أصلا وين حطيته. So yeah، هذا آخر شي من اللي طلع من box الهدايا اللي يجي مع الطلبية. هذه هدية 200 نقطة، Body and Hair Mist من Rare Beauty. لحظة أقرأ زين، يمكن قريت غلط. Body and Hair Mist. guys صبروا، اتصل حل مروة، هي جد شم، يمكن أنا الذي مريضة في ما جالسة نعطيه فرصة. إذا مروة قالت ما حلو يعني أنا ما غلط. okay، في حياتي ما اتصلت فيها وردت، تسكر في شكلي بعد. الحلو إنها تيجي هنا في نفس البيت. تعالي أبى أسأل عن رايش، تعالي هنا عادي لا تطلعي. هذا وش؟ هذا شنو؟ شوفي مكتوب body and hair mist. okay شوفي. لحظة. ما أعرف. حلو بعدين يجي غريب بعدين حلو حلو. حلو؟ كأنه في ريحة زيت شوي، كأنه زيت زيتون، بعدين فجأة ريحة عطر. ما فهمت. زيت زيتون، زيت زيتون، زيت شيء ما شوية ريحة زيت مع عطر، ما أفهم. أحسه غريب. أيوة غريب، بس أحس يعني يمكن بعدين يعني يصير ريحته أحلى. هي ما تقدر تقول ما حلو على طول. ما دفعت، ما بفلوسي ترى، هذا جا هدية. انت وبكون صريحة. هذا جا هدية. تخيلي، متخيلة انتو؟ شفتوا عطر الفرساتشي هذاك؟ شوفوا وش عطوني معاه. هذا تخيلي دايما لما اروح اشمه في duty free اخذ كذا كذا تقريبا كبره. وطلبتيه؟ طلبت انا، بس اول واحد جاء قدامي حطيته بس. ويحطوا لك كملي وكملي، هذا حل. ما شفت حتى. Guys، ترى ترى وين؟ Okay، ترى ترى okay، هذا احسه اوه. شنطة داخل، صح؟ قبل ما يخترعوا الأغاني. والله هذه حلوة، حس سفر. واجد حلو. حبيت الشنطة، حبيت داخل اللون. حبيت حتى انا اللون، شوفوا الداخل لون ازرق. هذا حلو. لكن تعرفوا وش اكثر شيء حبيت فيه؟ اقدر ادخل مروه داخل من كثر ما هو كبير. حلو، حل كلية. كنت انتظر هذه النظرة. قصدش لما انا اروح كلية. لا، لما نحن غيبي. نروح. لما نحن نروح. Guys، المساحة اللي موجود داخل ولا شنطة اللي أسافر فيها دايما. حقيقي انت شنطتك العادية اصلا كبيرة يعني، واحس ما يكفيش. Okay، في مغناطيس كذا، بس who cares، ما حد يريد هذا المغناطيس. Guys، شفت العطر؟ هذا جاب هذا. شوفوا كيف كبره، جاب هذا. لازم الصوت يتغير شوي عشان تحسوا يعني. عشان تحسوا هذا. Guys، ليش ما في اكبر هذا الشيء؟ وش هذا الشيء يكبر؟ ما يحتاج، ليش أكبر؟ بس في هذا معناته في، okay، في داخل. احس في داخل. ليش تريدي؟ هو كبير. جيبي هذا، شوف كيف اذا حملته، يعني لما بحمله كيف تريد كفة ذي. ما يحتاج اكبر ابدا، هو كذا مفروض. اوه حلو. حبيت. حبيت. 10 على 10. حبيت 10 على 10. حبيت. Thank you Versace على اللون اللي داخل. دلعكم. So اشوفكم بكرة لاني احس اني تعبت خلاص. بكرة عندي مشاوير ومشاوير ومشاوير، ف see you tomorrow. لحظة، أنا من ضمن المشاوير يعني؟ ايوه، اقوم الصباح. آخ آخ. أنا باي أسهر أشوف أفلام.